السلام عليكم. اليوم جيت باش نهضر لكم على واحد العملة رقمية غتكونوا كتعرفوها كاملين ولا غتكونوا ديجا سامعين بها، والمشاكل ديالها اللي طرات لها مع الاس اي سي اللي هي اون اجونس حكوميه كتقوم بالدور ديال الشرطي ديال الاسواق الاقتصاديه اللي هي من غير من عملة الاكس ار بي. باش تعرفوا اخر اخبار والتنبؤات ديال هاد العملة الرقميه شاهدوا الفيديو حتى الاخر. يلا. السلام عليكم، معكم كريبتو بالدارجة، القناة اللي غادي تعطيكم احسن ما كاين في الكريبتو موني. كويك ديسكليمر، انا جو ne suis pas un conseiller financier enregistré ولا مستشار مالي. Vous devez toujours dire vos propres recherches وعافاكم عمركم ما تانفستيسيو كتر من اللي تقدروا تخسروه نهائيا. خصكم ديروا الاختيارات ديالكم لان هاد الفيديو متجوره لاغراض ترفيهيه فقط. وقبل ما ندوزو للسوجي ديال لا فيديو ما تنساوش ديروا جيم لا فيديو، تابوناو لا شين وتاكتيفيو لا كلوش. سي اون فاصون باش تسوتونيو لا شين ديفلوبا و سي غراتوي. الوغ كيما كتشوفوا بالنسبه للماركت ابديت بان الشيك اوت مازال خدام وان لو بري ديال اوفرول ديال المارشي ديال الاسواق الاقتصاديه كيزيد يطيح وغادي يزيد يطيح بيسكو اليوم راحنا مازالين في الويكاند. Ou vu que les institutions qui connaissent شادين ou les grands fonds ديال spéculation ديال l'investissement اللي عندهم الأكثرية ديال الفلوس سادين مخدمينش pendant le weekend، دوكو ما غادي نعرفوا الموف ديال الماركت ولا ديال المارشي حتى نهار الاثنين، ودي غادي تكون سيغتينمون اخر شيك اوت قبل الطلعه النهائيه ديال العملات الرقميه اللي كاينين في الاسواق. ندوزو للثمن ديال الاكس ار بي اللي بغينا نهضروا عليه. الوغ كنشاهدوا بان عندنا تقريبا نفس لي طوندونس اللي عندنا بالنسبه للبيتكوين. عندنا اون طوندونس اوسيير بهاد لا لين كتمانيفيستا بهاد لا لين هادي اللي ماشيه من التحت واللي كترجوانيها هاد لا لين ديال بي سي ار اللي عندنا فيها دبل توب. وكما كتلاحظوا الى قدرتوا تشوفوا هنايا في هذا لاشارت بان هنا تقريبا بحال الباترن اللي عطينا في الفيديو ديال البيتكوين فين كنحلوا الباترن ديال وايكوف ديستريبيوشن واللي غندير لكم لو لين في لا فيديو. هنا هاد الباترن كتعاود بطريقه اصغر. هنايا هاد الشكل هذا عندنا هاد البامب الاولاني اللي كنلغوتروفيو هنايا، وعاوتاني هنايا سورت اوف اكومولاسيون عندنا هنايا وهنايا، وكنعاودو نطيحو باش نرجوانيو هاد لا لين اللي هنايا. هاد لا لين اللي هنايا vu que هنايا عندنا هاد دبليو باترن هكا التارجت غادي يكون عندنا هنايا، سمحوا لي غيكون عندنا تارجت ديال ابروكسيماتيفمون هنايا عندنا تارجت ديال تقريبا 0.70 ولا 0.71 اللي غادي ترجعنا نيشان لهاد لا ليني دو ريزيستانس لينا ولا دو سوبور بلوتو، و غادي نقدروا نمشيو ونغوبونديسيو عليها يكون لا ديرنيير فاز ديال قبل البريك اوت من هاد تراينجل اللي عندنا هنايا اللي كيكون هو في لي مارشي سي اون انديسيزيون دون لو مارشي. وحتى في او نيفو ديال الاير ساي كنشوفوا بان الاير ساي كيهبط وغادي يوصل لهاد البلاصه ديال اوفر سولد. وإلا جينا نشوفوا التارجت ديال هاد التراينجل هذا اللي عندنا هنايا كناخذوا من تيب من توب ديال بلوتو ديال لو تريانجل حتى البارم ديالو، وكنحاول نحطوه على حسب بلاصه ديال البريك اوت اللي غادي تكون حنايا. غادي نقولوا بان بريك اوت ديالنا غناخذوها اون نوفمبر، حيت عندنا لانونس ديال واحد من لي زافوكا ديال اكس ار بي ولا ديال ريبل لابس كيقول بان الديدلاين ديال القضيه ديال
SEC مع Ripple Labs غتكون في le 12 novembre. Du coup, le 12 novembre, c'est une date très importante باش نعرفوا le price action ولا plutôt c'est une phase اللي حنا نقدروا قبل منها نaccumuler فيها ال XRP و bien sûr it's not a financial advice. و حنا du coup إلا حطيناها من le novembre غتعطيني تقريبا واحد تارجت ديال $2.60 ولا $2.70 واللي هو غادي يكون طريق الاول تايم هايز القديم اللي عندنا في $3.32. وكما كتعرفوا اي بالنسبه للديرني بول ران بيك ديالو كان في $3.32. وبالنسبه لاي كريبتو كما كانت ولا 80% ولا 70% ديال لي كريبتو فاش كيعاودوا يرجعوا للاول تايم هاي في بول ران واحد اخر كيفوتوا ديك الاول تايم هاي وكيكون اون اوفر اكستنشن ديال لو بري ديالهم. وبالنسبه ليا لو بري ديال الاكس ار بي مازال اندر فاليود بزاف، مازال عنده بوتنسيال باش يطلع بزاف الفوق. وبالنسبه باش كان ايتي هاد لي زافيرماسيون ديالي سي بان الاكس ار بي ولا ريبل لابس خدامه دابا مع لي بنك سنترال باش تماناجي سي بي دي سيز اللي هي سنترال بانكس ديجيتال كورنسيز باش يبرميتيو لي بنك سنترال باش يقدروا يتعاملوا بلي كريبتو موني ويديروا دي ترانزاكسيون اللي هما رابيد. وبالنسبه للريبل لابس شنو هي لا تكنولوجي اللي elle va leur permettre de faire ça اللي هي XRP اللي ils ont créé. c'est-à-dire que il a central banks بداو كيتعاملوا بالXRP c'est-à-dire que ce sont des milliards de dollars اللي غادي يتكبوا في الماركت لا كابيتاليزاسيون دو مارشي ديال العمله الرقميه ديالنا واللي غادي يدفعوا لو بري فيغ لو او. خبر واحد اخر اللي هو المملكه ديال البوطان اللي غتادوبتي ريبل اكس ار بي السي بي دي سي ديالها سنترال بانك واللي هي اوسي سي اون نيوز اللي بوليش بزاف واللي كتورينا كتعطينا التلفت على شنو غادي يوقع في الثمن ديال الاكس ار بي في الاشهر السيمانات المقبله. ومن غير هادشي عندنا ايضا الديفلوبمون اللي كاينين بالنسبه للبلوك تشين ديال اكس ار بي. كاين فيها مجموعه من لي بروجي منهم هنايا في اكس ار بي ال اللي هو اكس ار بي ليدجر. عندنا مجموعه ديال لي بروجي اللي غادي ديفلوباو بروشينمون واللي كي ديفلوباو اون سو مومون في البلوك تشين ديال اكس ار بي. عشرات وعشرات ديال لي بروجي $200,000 220 42 $100,000 $200,000 240 وهكا مازال حتى كنوصلوا للاخر ديالها. سي لي بروجي اللي كاينين بالنسبه للريبل لابس. باش نزيدو نتييو الاناليز تكنيك ديالنا غنشوفوا هاد شنو سميتو بحال الا قلتي اون فراكتال واقعه في الاكس ار بي اللي هي كل مره متعلقه ب 200 days moving average اللي هو moving average ديال 200 يوم واللي كنشوفوا فيه بان كل مره كيقيس فيه لو بري ديال الاكس ار بي الموفين افريج وكيطيح من تحت منه كتوقع من موراه بامب. عندنا هنايا هذا هو لوكا. عندنا عاوتاني لوكا هنايا في هاد البلاصه قاسو عاود طاح. وعندنا هنايا عاوتاني قاسو وفي شنو شفنا قبيلات يقدر يهبط حتى ل70 accumulation W shape. ونعاود نشوفو further continuation و breakdown ديال triangle ديالنا اللي شفنا tout à l'heure واللي غادي يدينا de nouveaux prix. إلا عجبتكم la vidéo, soyez sûr de laisser un like et de regarder les autres vidéos باش تكونوا ديما updating على الماركت ولا شنو غادي.
وإلا بغيتو تنتوما تشريو des cryptos, faites en sorte de cliquer sur le lien dans la description Best Trade of Binance puisque vous aurez 10% de promotion à les achats ديالكم ou à les frais de transaction. Merci d'avoir regardé la vidéo. وموعدنا إن شاء الله la prochaine fois pour une prochaine vidéo sur les crypto-monnaies. Au revoir.